بص، انا عارفه ان انا اسلوبي يمكن بيضايق الناس ويخليهم يكرهوني، بس انا كل همي مصلحه الولاد مش اكتر. انا عارف. على فكره بقى، عمري ما كرهتك يا دليلة، كفايه ان انت اخت نواره. طيب انا هقوم اطمن على الولاد بقى عشان ما اسيبهمش اكتر من كده. وانا شويه اهو حاجه وراك على طول. ماشي دليلة. نعم. على فكرة أنا كمان في حاجات كتير كنت فاهمها غلط. طمنتي على الولاد يا حبيبتي؟ تقلقيش عليهم طول ما أنا عايشة. تقلقيش. وحشتيني يا بنتي. وحشتيني يا نوارة قوي.